أجمل أغاني ليلى مراد نستعيدها الليلة في ليلة أنس على تلفزيون دبي. نانسي، في قصة ظريفة بين ليلى مراد وأم كلثوم، هي إن ليلى مراد كانت داخلة الإذاعة عشان تغني أغنية واتفاجئت بوجود أم كلثوم وحست بالرهبة، لكن أم كلثوم وقفت ورا الإزازة عشان تسمعها. تعني لك إيه القصة دي؟ يعني أكيد من ميلة ليلى مراد أكيد كان بدها جرأة كبيرة، إنه بما إنه كانت بوقتها أكيد هي مبلشة جديد، وكانت الست أم كلثوم يعني كانت صارت كوكب الشرق، فأكيد من ميلة ليلى مراد كان بدها جرأة كبيرة لحتى تعمل هالخطوة. بس كمان من ميلة أم كلثوم يعني قديه حلو إنه هالتصرف، وقديش كبير، وقديش هيك الفنانين الكبار العمالقة فعلا هن هيك عمالقة بتصرفاتهم فعلا. أنا معاكي. أدهم، في أغنية لعبد الوهاب صعبة قوي اسمها ياما بنيت قصر الأماني، ليلى مراد غنتها قدامه في سهرة عائلية بطريقة ساحرة ومن دون أي تردد، هو اتفاجأ بيها وقرر إن لازم يكون في تعاون ما بينهم. أنت في رأيك قد إيه مهم إن الفنان لازم يكون شجاع؟ أكيد الفنان لازم يكون كتير شجاع، لأنه يمكن هذا اللقاء اللي صار يمكن هو لقاء تاريخي، فأكيد يعني لو كنت أنا مكانها كمان كنت أكيد اغتنمت هاي الفرصة. والواحد لازم أكيد يعني يكون شجاع وياخذ قرارات بهاي الشغلات، حتى لو كان في نسبة إنها تكون مش منيحة له، بس في نسبة كبيرة إنها تفيده، أكيد لازم يخوضها، لازم يكون في شجاعة. لازم ينتهز أي فرصة تجيله. أكيد. دلوقتي هنسمع أغنية سنتين وأنا حايل بيك من رحاب وشريف.
شكرا رحاب وشريف، ومرة جديدة بنرحب بالمخرج والسيناريست والممثل زكي فطين. أهلا بيك. أهلا حضرتك. إيه شعورك لما تسمع أغاني والدتك من فنانين جدد على المسرح؟ شيء يسعد جدا، يعني كمان الطريقة اللي بيغنوا بيها مختلفة طبعا، والتوزيع مختلف، طريقة عجباني. حضرتك مبسوط وأنت بتسمع الأغاني؟ جدا. أكيد. أستاذ زكي، قد إيه كان ليلى مراد تأثير على سلوكك في طريق الفن؟ هي ما كانتش عايزاني يعني اخش الفن خالص، يعني انا لما درست في معهد السينما قسم اخراج ما قلتلهاش، لانها كانت ضد تماما ان انا ما كانتش حابه الفكره خالص. انا وانا صغير كنت ابتديت احب المزيكا، كنت بلعب درامز وانا صغير، واخدت الموضوع بشكل جد جدا لدرجه ان انا كنت عايز اسيب الدراسه واروح اكمل في امريكا وابقى درامر يعني. فهي اتخضت جدا من الافكار دي وما كانتش عايزاها، مش لحاجه غير انها كانت خايفه عليا، مش انها يعني هي كانت شايفه ان انا طريقه تربيتي كان فيها نوع من الحساسيه شويه، فالوسط يعني ما ينفعش معاه شخصيه بالشكل ده، فكانت خايفه عليا. طب حضرتك شفنا تقرير عن ليلى مراد في السينما، تفتكر ايه اللي ميز الاعمال اللي قدمتها؟ ما اعرفش، تالي ميوزيكال وقتها كانت حاجه يعني حاجه مهمه جدا، وكانت موجوده في امريكا طبعا قبلينا، فده اللي كان ده اللي كان الجديد، يعني انه فيلم مش هقدر اقول استعراضي بس فيلم غنائي يعني. فده كان حاجه الناس حابه تشوفها قوي، وبعدين هي كان صوتها من الاصوات اللي تتسمع وتتشاف، مش بس تتسمع. يعني امي كانت تخاف جدا انها تطلع على مسرح او حاجه زي كده، عمرها في حياتها في بدايه حياتها، بس بعد كده كانت بتترعش عشان تطلع على المسرح، لكن تغني في السينما. ده كلام جميل جدا. طيب ليلى مراد اعتزلت وقررت تسيب اجمل صوره في اذهان الناس، ايه راي حضرتك في الاعتزال ده؟ رأيي انه قرار صح جدا، بس صعب جدا جدا في نفس الوقت، لان هي يعني اعتزلت وهي كان عندها تقريبا 37 سنه. صغيره لسه. فهو طبعا قرار مش سهل بعد كل النجاح ده ان انا اخد قرار ان انا ما اطلعش تاني، بس برضو ارجع واقول لك عشان حكايه انها كانت شايفه ان صوتها بيتشاف وتسمع، فهي صورتها يعني ملازمه جدا للصوت، فما كانتش عايزه المتفرج يعني تختلف عنده الصوره دي. أستاذ زكي فطين، أنا عاوز أشكرك على وجودك معانا الليلة. أشكرك. أبجد هوز عنوان مش عادي لأغنية، لكن في خلفه قصة جميلة. هنتابع التقرير ده. أبجد هوز حطي كلام شكل الأم. يعني ايه ابجد هوس؟ لو يرجع فيه الزمن اكيد راح اسال هذا السؤال. أبجد هوز حطي كلام شكل أصل الأستاذ وشكل الأستاذ بقى منسجم. قال الصح تدحم بوه ادي الواد ده بوه. أبجد هوس حطي كلام. مش فاهم انا. أغنية جميلة كانت في فيلم الأستاذ نجيب الريحاني. أستاذ حمام نحن الزغاليل. هي عبارة عن الأبجدية العربية، يعني ألف ب كده، فبتبقى حاجة جيب إفيه. ألف ب ت هوس إفيه. يعني هي أغنية حلوة وخفيفة بس فيها غنى كمان وعايشة يعني. فممكن الإفيه شوية الناس بتحب إيه؟ يمكن فكرة ما اتعملتش دلوقتي، اتعملت زمان بس معاصرة يعني. واحنا دلوقتي هنسمع أغنية أبجد هوس من لميا وأدهم. أبجد هوس حطي كلام شكل الأستاذ بقى منسجم. أبجد هوس حطي كلام شكل الأستاذ بقى منسجم. أستاذ حمام نحن الزغاليل، من غير جناح بنميل ونطير. أستاذ حمام نحن الزغاليل، من غير جناح بنميل ونطير. والمكر فينا طبع جميل ونقول لا يعني نعم. أبجد هوس حطي كلام شكل الأستاذ بقى منسجم. أبجد هوس حطي كلام شكل الأستاذ بقى منسجم بقى منسجم.
وزمانه، ده القلب لسه في عز جماله، عايز يعيش على طول مبتسم. احنا وابوكي حضر ويانا وشاف وسمع الغنى ده معانا، انا اللي حصبح في خبر كان بدل اللي هي راح اخد صورة ابقى اتهوس حط كلام شكل الاستاذ بقى منسجم، ابقى اتهوس حط كلام شكل الاستاذ بقى منسجم، بقى منسجم. أنا